السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة عيشة أم هبة. اليوم فيديو جديد غادي نخرجوا من احنا غنبقاو في المطبخ، ولكن ما غاديش نقدم لكم اليوم شي حاجه ديال الطبخ. اليوم غادي نهضر لكم على الماكينه ديال الماعن ولا فيسيل، كل شيء اللي فيها، المزايا العيوب، واش فيها شي عيوب، واش صالحه ولا ما صالحاش. فعلا بغيت نشاركها معكم وتشوفوا على عينيكم شحال كتهز ديال الماعن. هانتوما كيف ما كتشوفوا، البنات اللي تيقول لك ما صالحاش، اللي تيقولوا الماكينه الماعن ما عندها حتى فايده، ما دايره حتى شي حاجه. اليوم غادي تشوفوا كل شيء. شوفوا البنات شحال عامره، شوفوا شحال عامره بالماعن، شحال كتهز ديال الماعن وشحال كتنقص علينا ديال التماره. فعلا انا غادي تشوفوا كل شيء قدامكم. هادشي كله اللي غادي نوقفوا نغسلوه نوقفوا عليه في لافابو بيدينا، راه كتنقصوا علينا. شي حاجه اللي بالنسبه لي انا ندمت اللي ما شريتهاش من شحال هادي، لان انا كنت كنسمع حتى انا تتقول لك لا وماكينه الماعن هادي وما صالحاش وما عندها ما دير، كتغسل غير الطباصل غير الكيسان، غير واش الطباصل والكيسان والزلايف والمعالق سهلين؟ ماشي سهلين، راه كتار شي حاجه اللي لا حيدات راه كتحيد لك بزاف ديال الشغل. وزيدون هي تديري فيها حتى الانوكس الكوكوط والبرمه وديري كل شيء حتى حد ما حبسك. علاش؟ غير كتقولي هادوك ساهلين دغيا كيدوزوا باليد الحوايج الكبار. هي تديري فيها كل شيء الا الالومنيوم فقط. هذاك الالومنيوم هو اللي كيكحل، هو اللي ما كنديروش بالتجريب. ملي كديريه كيولي كحل بحال درتي فيه خويتي عليه جافيل، بحال النقره ملي كنخويو على جافيل هكا كيولي الالومنيوم اللي كنديرو في الماكينه ديال الماعن. اما الانوكس كل شيء تيتغسل فيها كل شيء. انا غادي نحط هنا الفوق باش تشوفوا شحال الماعن هزه. وزيدون راه انا ما معمرهاش، راه ممكن تعمريها اكثر من هكا. هاد الفيديو كنقدمه لصحاباتي وجاراتي والناس كلهم، ومازال خواتاتي راه شافوا بعينيهم، كنقدموا ليهم والمتتبعات ديالي اللي كنشكرهم جزيل الشكر. والله ما نقدر نوصف لكم الشعور ديالي بالتعاليق الزوينه ديالكم والدعم ديالكم اللي كتدعموني. شكرا لكم، شكرا بزاف. والله الا انا فرحانه بكم. ملي كنتعطل كنحس خصني ندير شي فيديو باش نلقى فرصه نهضر معاكم. حقيقه هذا هو الرباح اللي كنربحو من اليوتيوب، هي ان كيولي عندنا علاقات وناس جداد اللي كنفرحوا بهم. شوفوا البنات، شوفوا شحال حطيت من هذاك الطبقه الاولى ديال الماكينه. وشوفوا دابا ملي خويت كل شيء شحال ديال الماعن، شوفوا شحال ديال الطباصل وشحال الكيسان. وهذا الشيء راه مازال ما عمرش، راه ممكن تعمر اكثر من هكا. وواحد الفكره، واحد القضيه اخرى، هي انها هي اقتصاديه في الماء. بالنسبه تغسلي لي بيديك، هذا الملمع انا كناخذ هاد الماركه. هما كاين ماركات، ولكن هذا كيكون في بيم رخيص شويه. هذه الملح، وهذا هو الطابليت، هذوك الصبيبينات اللي كنديرو. كما كتشوفوا كاينه الماركه الاخرى اللي غاليه، ولكن انا لقيت هذه في بيم اقتصاديه وفعلا فيها 50 حبه. 50 حبه راه صبنتي يوميا، الا غسلتي يوميا راه كدير لك شهر ونص. عاد غادي نوريكم نشارك معاكم حيله اللي غتخلي هذيك الباكيه ديال الطابليت ديال الصابونات ديالك 3 شهور.
المهم انا ما دخلتش بزاف كيفاش الاستعمال ديالها. اللي بغات بالتفصيل راه انا نعاود ندير لها فيديو بالتفصيل تشوف كيفاش، ولو راه كاينين الفيديوهات اللي تيشرحوا الطريقه ديال الاستعمال ديال الصابون والملمع والملح. وماليها اللي كيجيبوها راهما تيشرحوا لك مزيان وتيوريوك شنو ديري، عاد كيمشيو حتى كتعرفي كل شيء، عاد كيمشيو كيف ما كتشوفوا. هذه الماركه اللي خديت انا راه رخيصه ماشي غاليه. سميتها بيكو ديال تركيا، والله يعمر ليها الدار. في الحقيقه انا شفت البنات واخدينها كيشكروا فيها وقلت علاش لا ناخذها. وفعلا ما ندمتش عليها البنات، وما فيها حتى عيب وما فيها حتى ديفو. وشي حاجه اللي كتكون حداك في الكوزينه كتعجبك، صاحبتك المساعده ديالك، بحال الماكينه ديال الصابون تقريبا مماثلين. الحيله اللي قلت لكم البنات باش النص ديال الصابونه كندير، شفتوا طابلات قسمتها على النص، درت غير النص اللي غسر ليا هاد الماعن كلهم. يعني باش ديري النص راه كتبقاي ملي كتشوفي شحال اقتصاديه اصلا. بعدا باش ما تمحنيش كتنقص عليك التماره، وكتقتصد في الماء وكتقتصد في سميتو البرودوي اللي غتغسلي به الماعن وكل شيء ودابا غادي دابا غنشارك معاكم حاجه اخرى. انا قلت هذا الفيديو انا بغيت نهضر معكم الحرقه اللي فيا ديال ماكينه الصابون. ماكينه الماعن خصها تكون عند العيالات، ما كرهتش انا تكون عند كل وحده، عند كل امراه. وفي نفس الوقت بحال غير فكره غير دوزتها باش كنتمنى اللي قدرات تاخدها. وغندير معاكم وغنوريكم واحد الحيله واحده اخرى اللي دايره انا اللي درتها في داري. كما كتشوفوا البوطاجي عندي واصل غير حتى لهنا، كتشوفوا ازت فيه هاد الطابله، هاد البوطاجي اللي هو غير بالعود اللي كتشوفوا. انا درت العتبه من التحت، ها هي التحتانيه اللي كتبان لكم. وهنا اصلا كانت الماكينه ديال الصابون، حيدتها من هنا، هي اللي زيدتها دابا للجهه الاخرى. هنا درت المجوره كما كتشوفوا، وهنا كان عندي مازال عندي اتساع، وانا ما بغيتش نبني باش لك عندي افكار اخرين بغيت نطبقهم. هذه فكره غير فكره عمليه وغادي تسعني راي تمن ندير داكشي اللي بغيت انا. كي كتشوفوا هذه طابله ديال البيرو ديال المكتب اللي خديتها رخيصه، ثمن رخيص، وغلفتها كما كتشوفوا راه فيها الطابع لتحت ديال المكتب، وغلفتها بهذا الورق اللي كنغلفوا به. غتقولوا لي علاش درتيها ما قربتيهاش من البوطاجي؟ انا بغيتها واضحه بيضاء وتكون واضحه باش نصور عليها. هنا في كنصور اكثريه. درت ليها هاد جوج الحديدات كيداروا عند الحداد. هادو قد هاد العرض اللي كتشوفوه هنا هو اللي عندها من الجهه الاخرى، وكتشد في الحيط بفيسات كبار. دوك الفيسات الكبار باش كيشدها في الحيط. كاينه وحده درت وحده من هنا. البنات اللي بحالي مازال ما قدروش يكملوا على حسب الظروف، هذه راه فكره عمليه كتبني بوطاجي بلا معلم بلا حتى شي حاجه. هادو البنات صوبتهم 100 درهم. راه كما قلت لي كما كنوريكم قد العرض اللي عندها في البوطاجي قد العرض اللي شاد من لهيه من الجهه الاخرى. وكيحفر ليهم سميتو تحفروا ليهم بهذا وديروا ليهم الفيسات كما كتشوفوا. بغيت نشارك معكم هذه الفكره وفي نفس الوقت نقول لكم على الماكينه ديال الماعن.
كنتمنى هاد الفيديو ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم، وما تنسونيش من اللايكات ومن الاشتراك. البنات اللي داخلين عندي بغيت نقول لهم شكرا لكم، واللي كتشوفني اول مره بغيت نقول لها مرحبا بك، دخلي واشتركي في القناه ديالي اختي الا عجبك المحتوى ديالي. وشكرا، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.